ان موسى بن عمران وقف ذات يوم يصلي ببني اسرائيل صلاة الاستسقاء لينزل الله عليهم الماء من السماء بعدما اجدبته الارض وصلى وفرغ من الصلاة ولم ينزل الماء، فقال موسى يا رب صلينا ولم تنزل الماء. قال له يا موسى ان فيكم عبدا عاصيا، ان فيكم عبدا عاصيا. فقال موسى يا بني اسرائيل من كان منكم عاصيا لله فليخرج، فلم يخرج احد. وصلى موسى للمرة الثانية ونزل الماء. قال موسى يا رب صلينا ولم يخرج العاصي ونزل الماء فما هذا؟ قال يا موسى ان العاصي قد تاب بيني وبينه وقبلت توبته. ولم يسكت موسى، وكان لموسى مع الله دلال، فقال يا رب اريد ان اعرف من هو ذلك الذي كان عاصيا وتاب. قال له يا موسى اذا كنت فطرته وهو عاص فكيف اصلحه بعدما تاب الي؟